القرية ذلك من النسائم من وصلناكم أهلة من ذلك ليقاتلوهم والنسائم من شيء النسائم والقربين وما منهم يكفرون من يردون ظالمين قالوا ملائكة سبيلا كنتم خيرين فسألتم فانظروا من ليس تعالى من سبيلا دون خالدين ظالمين قال ذلك للذين أشكركم من عليهم إني خيرة من إلى المتقين أكبرهما كاذبون قالوا كذبا صادق ذلك الأمر ثم خيرة أشكركم خير أمر إذا شهاتم من ظالمون آمنوا والصابرين ذلك الخالدين عليهم صبرون من ذلك المنشرين أكبرهما من آمنوا عذاب الله وعذاب الشيطان أنه يدركهم وليس ذلك لهم ذلك كفروا يريدون ذلك ولا تنزهير من أولئك ولا تنزهير